Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cette vidéo est destinée aux étudiants de l'ISET de GAFSA, surtout اللي عندهم problème de création de leur compte. بالنسبة للجماعة اللي يقروا première année normalement صنعوا les comptes نتاعهم وقت اللي يقروا الماتيير دو CN. بالنسبة لجماعة الدوزيام و troisième année يلزمكم تدخلوا للباج ent.uvt.rnu.tn. من اللوطة بالكل باش تلقوا عندكم Institut supérieur وإلا directement تنجموا تحطوا السيت هذايا iz.uvt.tn créer un compte. Malheureusement les comptes اللي قدام نتاعكم صارت لهم désactivation donc يلزمكم تصنعوا les comptes نتاعكم من أول وجديد. donc نمشي créer new account. donc في اليوزر نيم لهنا باش تحط النيميرو دو سي ان رقم بطاقة التعريف نتاعك. في المود باس تختار مود باس انت حافظها. المهم يلزم يكون فيه لتر ماجوسكول لتر مينيسكول كاركتير دو تيب étoile تيري ولا دياز ومعاها شيفر. جو فو كونساي انكم تخدموا بحاجه سامبل، مثلا تعمل اول حرف من اسمك مينيسكول، اول حرف من لقبك ماجوسكول، بطاقه تعريفك وفي الاخر étoile. بالنسبه للانرولمنت كي تحط étudiant ISET GAFSA. Alors, concernant les mails adresses, de préférence يا جماعة ما تحطوش les mails نتاعكم العادي اللي هو الجيميل ولا الياهو. لهنا يلزمكم تحطوا les mails institutionnels. اش معناه les mails institutionnels؟ هو les mails اللي تعطيه لكم الجامعة. وين تلقوه؟ يلزمكم تدخلوا للسيت inscription.tn. أنا عندي ديجا كونت حلاته. تعمل كليك على Office 365 هذايا. نورمالمون تطلع لكم لوجين فيه في الاخر بالكل @gafsa.r-iz.tn. تحط الادريس ايميل نتاعك الكل اللي هي نون برينون وبعدها @gafsa.r-iz.tn. بيان سور باش تعاود نفس الشيء. سيبوزون هنا باش نحط الايميل نتاعي و je vais faire copier-coller. donc اللي عنده بروبليم في حكايه الادريس ايميل هذيا والا ما نعرفش عنده مشكله في الاكسي للكونت ولا حاجه ينجم يكونتاكتيني على الايميل que ce soit widad.togashi@gafsa.r-iz.tn والا على الكونت نفسه widad.togashi@gmail.com والا @yahoo.com. ensuite تحط الكوردوني نتاعك اللي هو الفيرست نيم والسور نيم نتاعك. وتنجم تحط لي بارامتر هذوما ما بحذاهمش ليتوال دونك ماهمش اوبليغاتوار. بيان سور في الاخر بالكل لازم تعمل I'm not a robot. تختار اللي حاجتك بيه et enfin tu dois créer votre compte. هذا شنو مطلوب منكم. il suffit سي ولات عندك صناعة الكونت، سي يولي عندك اللوجين اللي هو رقم بطاقة تعريفك والمود باس اللي انت استخدمتها. بون كوراج ان شاء الله الناس الكل.